السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن دواء للكحه بمكونات طبيعيه، اسمه جوافه شراب. الجوافه شراب ده بيحتوي على اوراق الجوافه، ودي مهمه جدا في الكحه. وبيحتوي على ازهار التليو، خلاصه ازهار التليو دي برضو كويسه للكحه. تمام. ومكتوب ان هو محطوط في عسل، بعسل النحل النقي. تمام كده. بعد كده بيقول لنا انك لو لم تتحسن خلال اسبوع لاسبوعين تتصل بالدكتور طبيب. ولو في اي اثار جانبيه ظهرت برضو بترجع للصيدلي او الطبيب. بيستخدم شراب الجوافه ده للسعال اللي هو الكحه وتخفيف اعراض نزلات البرد. بس في معلومات مهمه لازم نعرفها. لو انت عندك حساسية اتجاه اي مادة فعالة او اي مكونات موجودة حتى للغير فعالة، فما ينفعش انك تاخده. في حالة ظهور علامات تفاعل فرط الحساسية سواء التهاب جلدي او انفي، ما ينفعش انك تستخدمه. في ناس لازم تحذر منه في حاجات. اولا هو في مادة الايثانول، يعني هو فيه كحول، فما ينفعش يستخدم اكتر من اسبوع واحد. و يعني يبقى في فرق بين الجرعات حوالي 4 ساعات، مش اقل من كده. ممكن جوافة شراب يؤدي الى انخفاض في نسبة السكر في الدم، وبالتالي الناس تراقب نسبة السكر في الدم، خاصة الناس اللي بتعاني من مرض سكري وبتاخد ادوية بتقلل السكر، تتابع الموضوع ده. ممكن جوافة يعني شراب ده ممكن يعمل خطر نزيف او يتدخل مع السيطرة على نسبة السكر في الدم اثناء وبعد الاجراءات الجراحية، فبالتالي لازم توقف حوالي قبلها باسبوعين، قبل لو انت هتعمل عملية او حاجة. لو ظهرت الاعراض وتفاقمت وزادت، حدث ضيق في التنفس او ارتفاع في درجة الحرارة، ترجع للدكتور. ليه الشراب ده تأثير ملين، يعني ممكن يعمل اسهال في حالة الجرعة الزايدة، لان في مادة السوربيتول. وطبعا بتحفظه بعيدا عن الاطفال، وما ينفعش يستخدم للاطفال اقل من 4 سنوات. مع الحمل والرضاعة طبعا ما ينفعش برضو. جرعته من معلقة لمعلقتين 4 مرات او 3 مرات في اليوم. لو طفل اكبر من 4 سنين بيكون من نص معلقة لمعلقة صغيرة 3 ل4 مرات في اليوم. وما ينفعش مع الاطفال اقل من 4 سنين. وطبعا الدواء ده بيتاخد عن طريق الفم. ممكن يسبب غثيان مؤقت او الم في المعدة كأثر جانبي، وبيحفظ في درجة حرارة ما تزيدش عن 30 درجة، وبتكون مدة الصلاحية بتاعته 3 سنين. في مواد فعالة تانية زايدة زي زيت الشمر، زي لون الكراميل، زي السوربيتول، زي الميثايل بارابين، زي البروبايل بارابين، زي عسل نقي، زي بروبلين جلايكول، ومياه نقية. علشان لو حد بيسأل على بقية المواد الغير فعالة علشان لو عنده حساسية منها. انا يعني هو فعلا بيشيل الكحة، بس انا يعني مش حباه فيه عشان هو فيه ايثانول. فيعني انا يعني بالنسبة لي ده حرام يعني.